السلام عليكم ومرحبا بكم في لا فيديو نيميرو 4 ان شاء الله. دونك غندوزو لا بارتي لا سويت ديال هاد ليكسبليكاسيون هادي ديال الكور ديالنا. فيديو نيميرو 4 donc concerne la glycolyse. C'est une étape commune entre la respiration et la fermentation. يعني كما قلنا من قبل حنا بغينا نديرو لا ديغراداسيون ديال الجليكوز وشفنا بان لا ديغراداسيون ديال الجليكوز se fait selon deux phénomènes ou bien deux voies métaboliques, imma la respiration cellulaire ou bien la fermentation. Donc سواء كانت la respiration cellulaire ou la fermentation راه كل وحده فيها plusieurs étapes اللي حنا غنشوفوهم. ولكن les deux voies métaboliques ou bien les deux phénomènes عندهم la première étape commune مشتركه، يعني المرحله الاولى مشتركه، يعني هي نفسها سواء في la respiration ولا la fermentation. هذه المرحله هي اللي كنسموها la glycolyse. دونك خصنا نشوفوا هاد لا غليكوليز كيفاش كدار وشنو هما لي ديفيرونت رياكسيون اللي كاينين في هاد لا غليكوليز. مي افون نشوفوا بعدا لا لوكاليزاسيون دو لا ريسبيراسيون لا فيرمونطاسيون دون لا سيلول، يعني فين تدار لا ريسبيراسيون وفين تدار لا فيرمونطاسيون، هاد لي دو فوا ميتابوليك او نيفو سيلولار. Et on commence par des données expérimentales. نشوفوا document numéro 3. Donc concernant le document numéro 3, localisation de la respiration et la fermentation dans la cellule. Ensuite, voir comment évoluer les populations de levure et certains paramètres du milieu en aérobiose. Donc en aérobiose, toujours ça veut dire en présence d'oxygène. Et en anaérobiose, et en absence d'oxygène. Pour cela, les levures ont été placées dans un milieu de culture contenant le glucose. Donc هاد الخمائر هادو حطوهم في واحد الوسط ديال الزرع اللي فيه الجليكوز، يعني وفرنا لهم الجليكوز en présence ou en absence d'oxygène. La différence entre ces deux milieux، يعني الفرق اللي كاين ما بين هاد جوج ديال الأوساط هو واحد فيه الأكسجين الآخر ما فيهش الأكسجين. Et le tableau ci-dessous représente les conditions et les résultats de l'expérience. Alors الطابلو اللي عندنا هنا تيبين لنا الظروف ديال التجربة والنتائج ديالها. راه نشوفوا هذا الطابلو شنو فيه. الوغ بالنسبه للطابلو تيقول لنا بان دون لو ميليو اون ايروبي، يعني اون بريزونس دو لوكسيجين، لو بوا دو لوفير فورمي، يعني الوزن ديال الخمائر اللي تكونوا، يعني هنا كنتكلموا على لا ملتيبليكاسيون ديالهم، واش تكاثروا بزاف ولا ما تكاثروش بزاف. شحال غنلقاو 1.970، دونك 1,970. ولكن en anaérobiose ou bien en anaérobie en absence d'oxygène يلا عندنا 0,2 ou bien 0,255 glucose. La comparaison entre la quantité initiale et la quantité consommée, on constate que le glucose en aérobie a été consommé totalement. يعني دارت une consommation totale ديال الجليكوز، استعمل كامل، كانت 150 غرام استعملت 150 غرام. Par contre, dans notre milieu, en aérobie, quand 150 grammes, يلا تكونسومات فيها 45 غرام. هذا شنو معناه؟ معناه بأن عندنا une dégradation totale ديال الجليكوز ou bien une consommation totale ديال الجليكوز en aérobie, alors qu'on a une consommation partielle ديال الجليكوز en anaérobie، بمعنى البلاصة اللي ما فيهاش الأكسجين. En plus de ça ملي كنشوفوا لو تيست على الكول، يعني واش كاين الكول، واش كاينه برودكسيون ديال الكول ولا لا، تلقاو بان اون ايروبي ما كاينش الكول نهائيا. باغ كونطخ اون انايروبي عندنا على فان دو ليكسبيريونس لا ليبراسيون دو الكول، يعني كاين تحرير ديال الكحول دو الكول اللي هو ليتانول. لا كيسيون شنو هي؟ انديكي لي زانفورماسيون كو لون بو تيري دو سي ريزولتا، شنو هما المعلومات اللي غادي نستخرجوهم حنا من هاد النتائج التجريبيه هذه. Alors les informations normalement شنو هو أول حاجة en aérobie on a une dégradation bien une consommation totale de glucose et en même temps le poids de levure formé est très important par rapport au deuxième cas. شنو المعنى ديال هذا؟ المعنى ديال هذا هو أن en aérobie يعني ملي كيكون الأكسجين هاد لي لوفيغ هادو تيديروا واحد لا ديغازاسيون توتال ديال الجليكوز اللي كتعطيهم واحد لينيرجي تري امبورطونت، دونك لا سانتيز دين كونتيتي امبورطونت دينيرجي، وهي اللي سمحت بالتكاثر ديال هاد لي لوفيغ هادو، هي اللي خلاتهم يتكاثروا بزاف. هادشي علاش لو بوا ديالهم كان تري زيلفي.
Par contre, en anaérobie, كما تلاحظوا la quantité initiale et finale ou bien consommée راهي لا تكونسومات واحد 45 غرام من هذيك 150. الشيء اللي معناه ان لا تي بي او بيان لينيرجي برودويت اي فابل. هادشي اللي ما خلاش هاد لي لوفير انهم يتكاثروا بزاف. هادشي علاش لو بوا ديال لي لوفير فورمي كيكون قليل بارابور لهذا. اون بلوس كنلقاو بان كاين لا ليبيراسيون ديال ليثانول. ليثانول سي ان الكول سي دو لا ماتيور اورغانيك. يعني هاد الجليكوز نورمالمون لا ديغراداسيون اللي دارت له سي ان ديغراداسيون بارسيال حيت باقي il a été rejeté sous forme de déchets organiques اللي هي l'alcool ou bien l'éthanol. donc ما كانش une dégradation totale. alors هادو هما لي زانفورماسيون اللي غادي نخرجوا من هاد ليكسبيريونس هادي. اي فوالا باش نشوفوا لا ريبونس. يعني ها كيفاش مكتوبه هنا. دونك سي ليكسبليكاسيون ديال لو دوكيومون شنو ممكن نخرجوا حنايا. ولكن كيفاش غادي نكتبوا هاد الريبونس هادي وهذا الشيء اللي فهمنا هو اللي خصنا نعرفوا نكتبوه. ماشي بالضروره انكم تكتبوا ان ريبونس بحال هادي، ولكن مزيان يكونوا عندنا هاد لي ريبونس باش اننا نعتمدوا عليهم. واليوم وغدا غنتعلموا نكتبوا لي ريبونس ديالنا. الو لاحظوا مزيان او ميليو ايروبي. يعني ديجا غتكون واحد لا كومباريزون ما بين دو ميليو ايروبي انايروبي. او ميليو ايروبي لا ملتيبليكاسيون سيلولير بوا دو لوفير. هما عطاونا لو بوا، حنا خصنا نعرفوا بانهم تكاثروا. هادشي علاش هنا كنتكلموا على لا ملتيبليكاسيون سيلولير التكاثر الخلوي. ainsi que la consommation des glucoses sont beaucoup plus importantes qu'en milieu anaérobie. C'est une comparaison, c'est une exploitation ديال le document. اللي من خلال بحال اوبسيرفاسيون اللي من خلاله كنبينوا بان او ديرها في الايروبي ملي كيكون الاكسجين كاينه une multiplication importante ديال les levures وكاينه une consommation très importante ou bien totale ديال الجلوكوز. مي باش عرفنا راه très importante en comparaison مع الميليو انايروبي يعني en absence de dioxygène. عاد زادو كوم انفورماسيون sachant que la multiplication cellulaire nécessite de l'énergie. هادوك الخلايا هادوك لي لوفير باش يتكاثروا راه محتاجين للطاقه. الوغ هنا كنوليو هنا كتولي ديك لا ليزون اونتر لي زانفورماسيون كنربطوا ما بين هادوك المعلومات. دونك بويسك لا ميلتيبليكاسيون ديالهم محتاجين الطاقه. دونك منين جات هذيك الطاقه؟ من لا ديغراداسيون ديال الجليكوز. on peut admettre que la production d'énergie à partir de la dégradation des glucoses est moindre بمعنى ضعيفه قليله en mode fermentation qu'en mode respiration. بمعنى الميليو الاول اللي فيه الاكسجين دارت فيه لا ريسبيراسيون عطانا quantité importante ديال l'énergie. par contre الميليو الثاني اللي فيه لا فيرمونطاسيون كيعطينا واحد لا quantité faible ديال l'énergie. de plus la dégradation des glucoses en anaérobiose est incomplète et il se forme de l'alcool éthylique ou éthanol. يعني اضافه الى ذلك راه الديغراداسيون ديال الجليكوز في الميليو الثاني راه كانت انكومبليت. دونك هنايا كانت انكومبليت علاش؟ حيت ماتي اورغانيك ديغرادات مي او ميم طون خلات عطاتنا ماتي اورغانيك اللي هو الكول. هنا لا، هنا في هذا لوكا هذا الجليكوز اللي هو ماتي اورغانيك ديغرادا وغيعطينا تو سامبلومون ماتير مينيرال او بيان دي زيليمون مينيرال اللي هما السي او 2 والماء. مزيان، هذه لا بارتي الاولى. ندوزو نشوفو لا سويت ديال لي دوني اكسبيريمونطال. دونك هنا on observe des cellules de levure cultivées sur un milieu nutritif riche en O2. دابا غنشوفوا لوبسيرفاسيون ميكروسكوبيك ملاحظه بالمجهر ديال الخلايا ديال الخميره اللي حنا زرعناهم في دو ميليو ديستانك هما اللي تكلمنا عليهم من قبل. يعني واحد ايروبي وواحد انايروبي. ميليو ايروبي sur un milieu nutritif dépourvu de O2, milieu anaérobie. Les schémas ci-dessus représentent les électronographies de cette observation. يعني هنا هاد لي دو شيما هادو الكترونوغرافي سافو دير واحد ليماج اللي كنشوفوها او بيان واحد لوبسيرفاسيون اللي دارت ميكروسكوب الكترونيك. المجهر الالكتروني راه تنعرفوا بان كيعطينا لي التراسكتور يعني لي ديتاي ديال هذيك لا سيلول. هنا او ميليو ايروبي وهنا او ميليو انايروبي. لاحظوا لا ديفيرونس او ميليو ايروبي او ميليو انايروبي. لا كيسيون شنو هي؟ Comparer les deux cellules et déduisez la relation entre le type de métabolisme et la présence de mitochondries. أول حاجة هنا بحال هاد لي تيب دو كيسيون غتصادفوهم في الوطني. Comparer les deux cellules هذه هي الأولى نلعب عليها. خصني بعدا ندير une comparaison. عاد la déduction déduisez la relation entre le type de métabolisme et la présence de mitochondries.
اول كومباريزون كاينين اوجه التشابه اوجه الاختلاف. اوجه التشابه هو هاد لي دو سيليل هادو راه فيهم دي فاكيول، فيهم النوايو، فيهم دي ميتوكوندري، جوجهم بحال بحال. مي لا ديفيرونس فين غادي نلقاوها؟ غنركزوا اسونسيلمون على لي ميتوكوندري. شوفوا هاد لا سيليل اللي هي كانت في اون ايروبي يعني اون بريزونس ديال الاكسجين، لاحظوا لو نومبر ديال لي ميتوكوندري الي تري امبورطون. كنلقاو العدد ديال الميتوكوندريات كثير و بيان ديفلوبي. هادوك لي ميتوكوندري سون دو غروند تاي اي بيان ديفلوبي، يعني ميتوكوندريات كبار وكتار. باغ كونطخ ملي كنمشي للانايروبي ميليو انايروبي تلقى بان لو نومبر ديال لي ميتوكوندري قليل، وشوفوا الشكل ديالهم كي داير ماشي بحال هذا. لاحظوا هاد الميتوكوندري هذا اللي بيان ديفلوبي، الوغ هاد لي زوتر ميتوكوندري ما ني با ديفلوبي او دو بتيت تاي. دونك هنا دائما فيما نشوف هاد لي دو زيماج هادو تنقول هنا لي ميتوكوندري سون نومبروز اي دو غروند تاي. هنا les mitochondries sont peu nombreuses et de petite taille. هذه هي لا ديفيرونس الاولى بيناتهم. ايوا اجي نشوفوا لا ديدكسيون، لان في لا ديدكسيون قال لك ديدويزي لا ريلاسيون انتر لو تيب دو ميتابوليزم. ملي تيقول لك لو تيب دو ميتابوليزم كيقصد واش ريسبيراسيون ولا فيرمونطاسيون. حنا اون بريزونس ديال الاكسجين دارت لا ريسبيراسيون، لي ميتوكوندري سون بيان ديفلوبي. شنو معنى ديال هذا؟ بان لا ريسبيراسيون نيسيسيت لانترفونسيون ديال لي ميتوكوندري. الميتوكوندريات كيدخلوا في لا ريسبيراسيون. Par contre, هاد لي لوفيغاد اللي داروا لا فيرمونطاسيون لي ميتوكوندري عندهم presque sont inactifs, inactives. Donc la fermentation ne nécessite pas l'intervention ديال les mitochondries. Alors voilà. Donc l'observation au microscope électronique montre que les deux levures présentent un noyau et des vacuoles كاين فيهم جوج. Mais cela levure ayant séjourné يعني اللي حطيناها واحد المده معينه ayant séjourné dans les conditions aérobie révèle de nombreuses mitochondries bien développées dans le cytoplasme. Par contre, celles ayant séjourné dans des conditions anaérobies يعني تحطت في الظروف اللاهوائيه montrent des mitochondries qui دايرين قلنا peu abondantes et de petite taille. هذه شنو هي؟ هذه c'est la description, c'est la comparaison. La déduction. La respiration et la présence des mitochondries sont liées. يعني ملي كتدير la respiration كيكونوا les mitochondries. Le mode fermentation ne nécessite pas des mitochondries. Ces derniers sont des organismes cellulaires impliqués dans la respiration cellulaire. يعني ces derniers كيتكلم على les mitochondries. قال لك شنو كنقول ملي كيقولنا mitochondries ce sont des organismes cellulaires يعني عضيات خلوية impliqués dans la respiration cellulaire. Bilan. دائما بطبيعه الحال ملي كيكون دوكيومون لي كيستيون ديالو كنديروا ليكسبلوطاسيون في الاخر تنخرجوا بواحد لو بيلون باش تشوفوا النتيجه اللي وصلنا ليها. Alors, deux types de réactions chimiques permettent d'extraire l'énergie responsable des fonctionnements cellulaires. Réaction chimique, voie métabolique, phénomène biologique. Donc هنا بطبيعه الحال كيتكلموا على ريسبيراسيون كيتكلموا على لا فيرمونطاسيون. دونك هنا كاين لا رياكسيون لا ريسبيراسيون cellulaire. C'est une oxydation complète de matière organique. C'est une oxydation complète, une dégradation complète ou bien totale du glucose. En milieu aérobie, il nécessite quoi? L'intervention des mitochondries. هنا غيجيب الميتوكوندري شنو الدور ديالو؟ اهم حاجه دابا راه كيتدخل في لا ريسبيراسيون. يعني ما كايناش ريسبيراسيون سون ميتوكوندري. La fermentation, c'est une oxydation. Oxydation هي نفسها dégradation. Donc كنقولوا dégradation bien oxydation. Incomplète ou bien partielle de matière organique. علاش؟ لأنك تعطينا l'éthanol اللي هو matière organique. En milieu anaérobie, il se déroule dans l'hyaloplasme. يعني ما محتاجاش les mitochondries. Qu'il s'agisse de la respiration ou de la fermentation, la dégradation des métabolites débute dans l'hyaloplasme de la cellule par la glycolyse, qui est un processus qui ne consomme pas de dioxygène. Et là, on a de la phrase. C'est une information de plus باش تبين لنا بان سواء كنا كنتكلموا على ريسبيراسيون ولا كنتكلموا على لا فيرمونطاسيون راه بجوجهم تيبداو بواحد ليطاب اللي كنسموها لا غليكوليز. هاتي اللي كدار او نيفو ديال اليالوبلازم وما محتاجاش الاكسجين او بيان الديوكسيجين، حيت كاع اللي محتاجين الديوكسيجين غير خصنا لهم لا ميتوكوندري. لا فيرمونطاسيون تدار في اليالوبلازم ما محتاجاش الاكسجين. دونك هاد لا غليكوليز راه هي لا بروميير ايتاب ديال لا فيرمونطاسيون. من هنا غندوزو نشوفوا لي زيتاب دو لا غليكوليز.
فوالا دونك هاد لا غليكوليز اللي هي لا بروميير ايتاب راه ندوزو نشوفو لي زيتاب ديالها حيت هي فوالا سي لا بروميير ايتاب سواء بالنسبه لا فيرمونطاسيون ولا لا ريسبيراسيون ولكن حتى هي راه فيها بليزيور ايتاب بليزيور رياكسيون ولكن قبل من هادشي كامل غادي نطرقوا لا ستركتور موليكولير ديال الجليكوز وديال لا تي بي يعني هاد حنا بغينا نديروا لا ديغراداسيون ديال الجليكوز بوغ سانتيتيزي لا تي بي شنو هي بعدا هاد شنو هو هاد الجليكوز وشنو هي هاد لا تي بي فيغور نيميرو 1 لو glucose c'est 6H12O6 هذه لا فورميل شيميك ديالو دونك لي سكر اون جينيرال ou bien les glucides كنلقاو CN H2N ON. C'est un glucide simple au monosaccharide, mais il est aussi un constituant de disaccharides, le saccharose, et de polysaccharides, le glycogène. Ok. Donc هنا بالنسبه للجليكوز هو كنلقاو سكر سامبل جليكوز تيدخل كذلك في البنيه ديال ديال لي ساكاريد يعني هذوك السكر النوع ديال السكريات اللي كتكون بجوج الجزيئات بحال السكروز او لا بوليساكاريد فيه بزاف ديال لي موليكول بحال الجليكوجين و بيان لاميدون غير لاميدون عند لي فيجيتو النشا والجليكوجين عند لي زانيمو. Donc le glucose possède des isomères comme le fructose et le mannose. اشنو هو لو تيرم ايزومير؟ ايزومير هما نفسهم دي سكر و دوطخ موليكول اللي عندهم نفس لو نومبر داتوم يعني سي 6H12O6 ولكن عندهم واحد لا ستركتور اللي هي مختلفه. هنا كنتكلموا يعني الا قلنا الفريكتوز والمانوز راه بحالهم بحال الجليكوز في لا ستركتور شيميك ديالهم مي هاد لا ستركتور سباسيال ديالهم راه مختلفه. دونك ها هي فيغور 1 لاحظوا هذه هي لا ستركتور ديال اللي كيعطوا الجليكوز ليسونسيال عندنا حنا هو ان كاين سي اتوم دو كربون سي 6H12O6. دابا لا تي بي بالنسبه لا تي بي ديجا لابريفياسيون ATP سي ادينوزين تريفوسفات. شنو هي الادينوزين؟ اجوا معايا هنا ها هي دابا لا تي بي فيغور 2 فيها لا تي بي. هذا سي ان سكر ريبوز فيه 5 ديال الكربون هذا فيه 5 ديال الكربون كنسموه البانتوز دونك الريبوز. اوز هي سكر هذه باز ازوتي اللي هي الادينين سي ان باز ازوتي. هادو القواعد الازوتيه اللي باز ازوتي غنشوفوهم في لا جينيتيك ملي نوصلوا لا جينيتيك ان شاء الله. دونك ادينين مع اوز هنا جات ادينوزين. ادينوزين يعني هاد جوج. شحال من فوسفات؟ الفوسفات الاول جروبون فوسفات الثاني الثالث 3 ديال الفوسفات يعني ادينوزين تريفوسفات. هذه هي لا تي بي ولا ستركتور شيميك ديالها. ولكن فين هي الانرجي؟ هذه راه سيتي موليكول شيميك سيتي موليكول انرجيتيك. فين كاينه الانرجي؟ الانرجي كتكون في هاد لي ليزون هنا اونتر الفوسفات. هاد لي ليزون كيكونوا اونتر الفوسفات هنا فين كتكون الانرجي يعني باش تليبيرا هذيك الانرجي ضروري دار لا ريبتور ديال هاد لا ليزون خصها تحيد هذيك الفوسفات عاد تليبيرا وحنا غنشوفوا هادشي كيفاش كيدار. الوغ هنا لا تي بي ادينوزين تريفوسفات est une molécule constituée d'adénine base azotée liée à un ribose sucre qui lui est attaché à 3 groupements phosphates. L'ATP fournit l'énergie nécessaire aux réactions chimiques du métabolisme. Afin de libérer cette énergie, la molécule d'ATP est cultivée est clivée par hydrolyse. Hydrolyse هو التفكيك بواسطة الماء. C'est la lyse en utilisant l'eau. En adénosine diphosphate et en phosphate. بمعنى هذه كدار لا ليز هنا كليفاج هنايا كتحيد الفوسفات كتليبير هذيك الانرجي كتولي عندنا الفوسفات ولكن كتولي كانت A3 فوسفات ATP غيبقاو فيها غير جوج ديال الفوسفات غتولي ADP ادينوزين ديفوسفات بلس PI فوسفات بوحدو بلس هذيك الانرجي كما غنشوفوا هنا. الوغ مزيان دونك les cellules utilisent des métabolites énergétiques variés comme les glucides, les lipides et les acides aminés. Les acides aminés ديال les protéines. يعني دائما كنتكلموا لي ميتابوليت هما المستقلب. دونك لا ماتير اورغانيك كنتكلموا على السكريات والدهنيات والبروتيدات والبروتينات. دونك هنا les acides aminés هما les constituants ديال les protéines. Cependant, le glucose représente le métabolite énergétique essentiel de la cellule. يعني الخلية كتحاول دائما تجيب الانرجي ديالها من الجليكوز. l'ATP joue le rôle intermédiaire énergétique entre les réactions exoénergétiques et les réactions endo-énergétiques. بمعنى l'ATP حنا en dégradant la matière organique كنصايبوا l'ATP
وهذيك لا تي بي كتستعمل بوغ لي زاكتيفيتي سيلولير. وهادشي راه شرحته في هذاك لا فيديو اللي كتلقاو مكتوبه فيه ريزومي. يعني في الريزومي السبوره كتكون امكانيات انني نشرح اكثر. اشنو المعنى ديال هذا؟ يعني وحنا لوغسكون ديغراد لا ماتيور اورغانيك الجليكوز كتكون او نيفو سيلولير كتكون لا دي بي بلس بي اي. لا ديغراداسيون كتعطينا واحد لينيرجي، هذيك لينيرجي هي ا دي بي بلس بي اي بلس هذيك لينيرجي كتعطينا لا تي بي. دونك هنا كيكون عندنا لا سانتيز ديال لا تي بي. دونك دون سو كا اون بارل دين رياكسيون اكزو انرجيتيك. ها هي رياكسيون اكزو انرجيتيك، رياكسيون برودكتريس دو لينيرجي. يعني هنا تليبيرات عندنا لينيرجي، دارت لا برودكسيون، يعني تصايبات عندنا لينيرجي. الانفيرس هذه سيت رياكسيون ريفرسيبل بمعنى عكسيه، بمعنى لا تي بي اون بريزونس دو لو. هنا غنتكلموا على ليدغوليز التفكيك ديالها، غتعطينا ا دي بي بلس بي اي بلس هذيك لينيرجي. ايوا هذه الانرجي هي اللي غادي نستعملوها حنايا في الموفمون، نحركوا بها يدينا في لا ملتيبليكاسيون سيلولير باش نكبروا الى اخره. دونك رياكسيون اوندو انرجيتيك سيت اون رياكسيون كونسوماتريس دو لينيرجي. ملي كتكون لا كونسوماسيون دينيرجي كنقولوا رياكسيون اوندو انرجيتيك. ملي كتكون برودكسيون دينيرجي كنقولوا رياكسيون اكزو انرجيتيك. اي فوالا. دابا مزيان، دابا وصلنا لي زيتاب دو لا غليكوليز، يعني لي ديفيرونت رياكسيون دو لا غليكوليز. حيت حنا ملي كنقولوا لا غليكوليز سي اون ايتاب كومين اونتر لا فيرمونطاسيون لا ريسبيراسيون. مزيان سي اون ايتاب، ولكن هاد ليتاب فحد كي سو مانيفيست او بيان كي سو ديرول دون ليالوبلازم، كدار في ليالوبلازم. اللي بغى يعرف مزيان شنو هو ليالوبلازم وشنو هو الفرق ما بين السيتوبلازم والليالوبلازم، دائما يرجع للفيديو اللي كنستعمل فيه السبوره اللي هو الريزومي. فوالا. دونك هنا قلنا لا غليكوليز سي اون ايتاب، ولكن هاد لا غليكوليز راه فيها بليزيور رياكسيون، فيها بزاف ديال لي رياكسيون. دونك لاحظوا هنا كاينين 9 ديال لي رياكسيون، 9 ديال لي رياكسيون اللي كاينين في هاد لا غليكوليز هادي. فوالا. دونك لا غليكوليز est une série de réactions chimiques. بعدا شنو هي لا غليكوليز؟ c'est une série de réactions chimiques qui s'effectuent dans l'hyaloplasme. l'hyaloplasme هو السيتوبلازم موان لي زورغانيت. السيتوبلازم ناقص لي زورغانيت هو الhyaloplasme، يعني غير ليسباس بوحدو. catalysé par des enzymes spécifiques qui ne consomment pas de dioxygène. يعني كاع هاد رياكسيون، شاك رياكسيون راه كيديرها واحد لونزيم، اما تلقاو لي زونزيم هنا في الجين. حنا ماشي بالضروره نحفظوا هذوك لي زونزيم، ميم هاد الرياكسيون ديال لا غليكوليز كاملين ما غاديش نحفظوهم، يعني كاين التلخيص ديالها والريزومي ديالها، وغادي نوريكم كيفاش غادي يكون هذا الريزومي هذا، اشنو خصنا ناخذوا في هاد الرياكسيون كاملين، لان ما خصهمش يتحفظوا. لان كما قلنا الوطني الاس في تي راه سيتين ماتيير ديال ليكسبلواتاسيون ديال لي دوكيمون، دونك كيتعطاونا لي دوكيمون حنا خصنا نعرفوا كيفاش نخدموا بهم. لا غليكوليز كومبورت جلوبالمون 3 ايتاب اسونسيال. يعني هنا في لا غليكوليز كيكونوا هما قسموها 3 ديال لي زيتاب. ها هي لا بروميير ايتاب، دوزيام ايتاب، وهنا كندوزو للتروازيام ايتاب. الوغ بالنسبه لهاد لي زيتاب هادو باش نبداو هنايا. دونك ليتيليزاسيون دي غليكوز، l'utilisation des glucoses marquées montre qu'après sa pénétration dans l'hyaloplasme d'une cellule elle peut être، يعني من بعد الجليكوز ما تيدخل لهذيك الخليه باش كيدخل لواحد لاسيلي عنده جوج الحالات، سوا ستوكي سو فورم دو ماكروموليكول يعني غليكوجين او بيان اميدون، اما كيتستوكا اون كان ما محتاجينش حنا ليتيليزاسيون بيان لا كونسوماسيون ديالو، سينو الحاله الثانيه سوا ديغرادي اون اسيد بيوريفيك au cours d'une série de réactions à polyglycolyse. يعني كيتحول لحمض البيروفيك acide pyruvique ou bien pyruvate qui aboutissent à la synthèse de 2 molécules d'acide pyruvique. هادشي اللي غادي نشوفوا كيفاش الجليكوز كيتحول هذوك لي 2 molécules d'acide pyruvique. هذه هي لا غليكوليز. La glycolyse permet une production d'ATP en absence de dioxygène. هاد ليطاب الاولى واخا كنقولوا لا ريسبيراسيون نيسيسيت ديوكسيجين، ولكن هذه راه كدار في اليالوبلازم، الاكسجين كيخدم به لا ميتوكوندري، دونك هذه ما محتاجاش الاكسجين. Le document 50 montre les étapes de la glycolyse. À partir de ces données, résumez ce qui se passe au cours de la glycolyse et déduisez en quoi consiste le bilan chimique et le bilan énergétique de la glycolyse. هنا كما كتلاحظوا غادي نشرح هذيهم بغيف et après نوريكم فين غادي تشوفوا الشرح بالضبط، فين غتتبعوا الشرح ديالها بالضبط باش تفهموا شنو تيوقع. عندنا الجليكوز كيتحولوا لجليكوز فوسفات، يعني كيتزال واحد الفوسفات منين غيجي من لا تي بي. لاحظوا كنسلكوا واحد لا تي بي، لا تي بي كتعطينا الا دي بي. جليكوز فوسفات غيتحول لفريكتوز فوسفات. جليكوز قلنا الفريكتوز سون دي ايزومير نفس لي موليكول،
غير تبدلت لا ستركتور ديالو. هاد الفريكتوز فوسفات غنزيدو نسلكو واحد لا تي بي اخرى باش نزيدو الفوسفات كيولي فريكتوز دي فوسفات، بمعنى فيه جوج ديال الفوسفات. هادي هي البروميير ايطاب. دوزيام ايطاب، هذاك الفريكتوز دي فوسفات غيتقسم على جوج. هاي شتيها فوا دو، يعني دو موليكول ديال اللي فيهم 3 كربون. كانت واحده موليكول فيها 6 كربون، دابا تقسمت على جوج دو موليكول 3 كربون، كيتسمى غليسيرالديهيد فوسفات. كل غليسيرالديهيد فوسفات غيتزاد واحد الفوسفات اخر، طبيعة الحال اش غيولي دي فوسفو غليسيرالديهيد، يعني غليسيرالديهيد فيه جوج ديال الفوسفات. غير هاد الفوسفات هاد المره غنجيبو غير من فوسفات انورغانيك، ولكن او ميم طون باش يتزاد هاد الفوسفات خصنا نكونوا حيت ما يمكنش غير واحد الموليكول تبقى تزيد ليها ملي غتجيب هاد لي ليزون ما كتزيد حتى كتحيد. يعني كنزيدوا الفوسفات وكنحيدوا لي زاش بلس، هذوك لي زاش بلس كنحيدوهم كياخذهم انات دي بلس باش يتحول انات دي اش بلس. هذه كنسموها ديزيدروجيناسيون، كنحيدوا الهيدروجين. دونك سي اون رياكسيون دو ديزيدروجيناسيون. دونك تبدلت السميه، كان غليسيرالديهيد فوسفات اشنو ولا دي فوسفوغليسيرات. حزنا الفوسفات وحيدنا منه الاش بلس. هاد دي فوسفوغليسيرات غنحيدوا ليه هذوك جوج ديال الفوسفات ديالو، راه كل واحد فيه جوج، يعني حنا غنستعملوا لا دي بي باردون فوالا، كل واحد فيه جوج ديال الفوسفات. دونك غادي نستعملوا جوج ديال لا دي بي باش يعطيونا جوج ديال الا تي بي. اشنو غيولي؟ غيولي فوسفو غليسيرات. ديما هنا فوا دو، يعني راه كنتكلموا بجوج ديال لي موليكول. غيعاود يتحولوا هاد الفوسفوغليسيرات باردون هنا فوسفوغليسيرات اش غيتحول؟ فوسفو اينول بيريفات قبل من البيريفات. ملي غادي نحيدوا ليه هذوك جوج ديال الفوسفات اللي عنده دائما تياخذهم لا دي بي وكيعطينا لا دي بي، وهنا كيتحول البيريفات. وهما لي ديفيرونت انزيم امبليكي في هاد لا غليكوليز هادي. الوغ هنا تبعوا معايا مزيان، هادي باش الا لاحظتوا الطريقه باش شرحتها والسميات اللي فيها وهكذا معقدين نتوما كتخربقوا مخربقين وكتزيدوا تخربقوا. نو سي بور سولا ها هو كاين لا فيديو اللي غادي يشرحها. دونك بالنسبه لهاد لا فيديو انا شرحت لكم او نيفو سيلولير وسط الخليه ملي كيدخل الجليكوز، ملي كيدخل الجليكوز حتى كنوصلوا للبيريفات، ولكن بطريقه مبسطه. اشنو خصنا نعرفوا حنا في هاد لا جليكوليز؟ نتوما لستم مطالبين باش تحفظوا هذوك السميات ودوك لي دوني. دونك هذا الفيديو بهذه الطريقه هذه لا ريسبيراسيون اي لا فيرمونطاسيون، بمعنى هذه غدار سواء فورماسيون ديال اسيد كونزيم ايطاب الثانيه جوج ديال لي فينومين ولا دو دونك هنا عطيتكم غير يعني نموذج من هاد لا فيديو. هذا هو اللي غادي نعطي لكم فيه الريزومي نيميرو 2. يعني من بعد دائما تندير لكم الكور ديطايي، ابخي كنلوح لكم واحد الفيديو بحال هذا فيه التلخيص ديال هذوك المعطيات. هنا غتفهموا ببساطه، ولكن نتوما مطالبين باش تشوفوا الكور ديطايي حيت غتبعوا مع البروف لا كلاس اكسيتيرا، عاد ترجعوا لهذا الريزومي. حيت ملي كتشوف الكور اون ديطاي وكترجع للريزومي كيجيك ساهل، ماشي بحال الا مشيتي ديريكتومون للريزومي. الوغ دونك تما ملي كما قلت لكم ملي غادي تتبعوا في هذاك لا فيديو راه غادي تجيكم هذا غليكوليز ساهله ما فيها حتى مشكل. الوغ ها هما لي 3 زيتاب ديالها مشروحين هنا. فورماسيون ديال الفريكتوز دي فوسفات، هذاك الشيء اللي قلت لكم شنو اللي تيوقع فيه. ابخي فورماسيون دو لاسيد غليسيريك دي فوسفات، اون فان دو كونت فورماسيون دو لاسيد بيريفيك سانتيز دو لا تي بي. الوغ هنا غيطلب منكم من بعد اننا نعطيو واحد لا رياكسيون جلوبال، واحد لو بيلون. ما بغيتش نضيع فيه الوقت بزاف لان مشروح بطريقه واعره في هذاك الفيديو الاخر. دونك في هذاك اللي فيه التلخيص. Donc, on a le bilan de la glycolyse. À la fin de la glycolyse, une molécule de glucose est dégradée en deux molécules d'acide pyruvique. C'est l'essentiel. Une molécule de glucose اللي بدات كانت glucose غتولي جوج ديال l'acide pyruvique اللي فيه 3 ديال الكربون 3 ديال الكربون. La réaction fondamentale de la glycolyse est une déshydrogénation liée à la présence d'un transporteur d'hydrogène. حيت هذيك لا رياكسيون وانا نشرح لكم المعنى ديال ديزيدروجيناسيون. حيت باش ندوزو من الجليكوز لاسيد بيريفيك ضروري كنحيدو منه الهيدروجين. شكون كياخذ هذا الهيدروجين؟ ديما كياخذوا هذا انات دي بلس كيتسمى ترونسبورتور ديدروجين. دونك هذا انات دي بلس ملي كياخذوا الهيدروجين كيتحولوا سو فورم دو انات دي اش بلس. هادشي كامل مشروح في هذاك الفيديو اللي فيه التلخيص. دونك كوم رومارك cette oxydation est incomplète, le pyruvate contient encore de l'énergie potentielle. بمعنى هنا الجليكوز اش دار؟ هنا ما درناش ديغاداسيون ديال الجليكوز، هنا غير الجليكوز فيه 6 ديال الكربون قسمنا على جوج واللي عطانا دو موليكول ديال البيريفات اللي فيه 3 ديال الكربون. دونك سي اون اوكسيداسيون بارسيال تقسم على جوج.
مي لا ديغراداسيون ديالو لوكسيداسيون ديالو هي اللي غادي تجي من بعد او كور ديال لا ريسبيراسيون بيان لي ديفيرونت زيتاب دو لا ريسبيراسيون، وهي ان شاء الله اللي غادي نشوفوا في لا فيديو اللي جايه. دونك لا ريسبيراسيون سيلولير اي لو رول ديال لي ميتوكوندري. دونك هذوك لي ميتوكوندري اللي حنا تكلمنا عليهم وقلنا راه ضروري باش تكون لا ريسبيراسيون. دونك غادي نشوفوا لا ستركتور ديالهم بعد البنيه ديالهم، وشنو هو الدور ديالهم في لا ريسبيراسيون، وشنو هما لي ديفيرونت زيتاب دو لا ريسبيراسيون. مي دائما كما تنقول لكم هذيك لا غليكوليز باش ما تخربقكمش، وهذا راه كاين هذاك الريزومي كيلخصها اون بريف مقاده، ونشوفوا في الفيديو الماجي ان شاء الله. غير دائما ما تنساوش عافاكم البارطاج باش توصل اكبر عدد من التلامذ وتكون الاستفاده عامه باذن الله، والله يوفق الجميع.